السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غادي نخدموا ان شاء الله هاد الخدمة هادي بالخيط المبروم. البنات هذا هو الخيط المبروم، كيكون غير على واحد الشعرة وكيكون رقيق، لذلك حنايا كنبرمو على 4 شعرات، على 3، على 5، على المهم كل وحده وعلى حساب يعني شحال بغات في الغرز ديال الخدمة. بالنسبة لهاد الخدمة البنات انا غادي نخدموا على 4 الشعرات. البريمه البنات بالنسبة للاخوات اللي كيسمعوا البريم كيقولوا في بالهم واش خاصهم يبرموا بحال ديال الرنده. لا يا البنات، حنايا ما كنبرموش بحال ديال الرنده ندوبلوه ونقطعوه على زوج ونخدموا بالشعرات. حنايا غير كنلويوه من هاد البوبينه الكبيرة كنردوه لهاد الصغيرة. وغادي نحتاج ايضا لواحد الوقيه ديال الصابره غادي ندخلها في اللون. بالنسبة لهاد الحصيرة البنات راه كتخدم بجوج لوان، بغات شوية ديال الصبر البنات، بغات الخدمة فيها مفينيه وتجيكم مقاده وزوينه. شوية الصبر راه ماشي بحالها بحال الحصيرة العادية. عادية راني حطيت هما البنات الفيديو ديالها، وكنت باغا ننزل كيفاش نحبس هاد الزيادة ونمشي نيشان، حتى بديت كنصور هذه ديال جوج لوان. داكشي علاش حبست حتى نحط لكم هذه ونعاود نحط لكم الفيديو الثاني ان شاء الله ديال كيفاش نحبس الزيادة. يعني بنفس الشيء كما نخدموا بجوج الوان كما نخدموا بواحد. هنايا البنات سواء بغيتو عقده البداية، سواء بغيتو ديروها عبارة عن سلاسل، سواء بغيتو ديروها بهذه الطريقة هذه، المهم بحال غير البداية كتكون عبارة عن 3 غرز. هاد الحصيرة البنات غادي نطلعوها غير بغرز الحشو. بعد ما درت 3 ديال غرز الحشو راني جريت الخيط شوية، غادي نرتفع بسلسلة واحدة فقط. غنقربكم باش تشوفوا اكثر. درت 3 ديال السلاسل، كندير عفوا ديال غرز الحشو في ديك السلسلة، في ديك العقدة الاولى ارتفعت بسلسلة. كنمشي لاول غرزه. اول غرزه البنات كندير فيها 2 ديال غرز الحشو. دائما هذه اللي في الجنب اللي من هنا خير كندير فيها 2. علاش؟ باش تكون لينا هاد الزيادة. الوسطانيه كندير فوق منها غرزه واحدة فقط. الاخيرة اللي هي الثالثة غادي ندير ديال السلاسل 2 ديال غرز الحشو عفوا. في هاد الدورة البنات كيكونوا عندي 5 ديال غرز الحشو. يعني في الاول كانوا عندنا 3. نحزم هاد العقدة هذه. لاحظوا البنات كانوا عندي 3، دابا 5. في السطر الاخر غادي يتزادوا لينا 2، غتولي 7، شوية 9، وحنا غاديين بنفس الطريقة اللي انا حطيت لكم البداية ديال الاولى. راني حطيتها لكم، غادي نحطها لكم ان شاء الله في ال description باش تفهموها اكثر بالنسبة للاخوات اللي ما تفرجوش فيها في هذا الفيديو الاول ديال الغرزه ديال الحصيرة اللي خدمت بال simple. هنايا غادي نشرح معكم فقط كيفاش تدخلوا الخيط الثاني، اما الخدمة راها نفسها تقريبا. دائما لاحظوا البنات كنرتفع بسلسلة واحدة فقط، وكنجي لهذا المكان الاول. دائما في هذه الغرزه الاولى كندير 2 ديال غرز حشو. كنمشي لهادو الوسطانيين كندير غير وحده. في هذا الدور هذا راه غادي يتكونوا عندي 7 ديال غرز الحشو، حيت غادي يكونوا 2 من هذه الجهة و2 من الجهة الاخرى، والوسطانيين كنخدموهم عادي فوق كل غرزه حشو وغرزه حشو اخرى. ودائما الزيادة كتكون بجوج ديال الغرز حتى كتوصلي للقياس اللي انت بغيتي تحبسي فيه الزيادة، وغتحبسيها عادي. لاحظوا البنات في هذه الغرزه الاخيرة كندير 2 ديال غرز حشو. دائما هذا هو هذه الزيادة ديالنا، وهذا هو في اللي غادي نخدموا عليه. لاحظوا هانتوما البنات راها كتطلع وكتزاد. غادي نرتفع بسلسلة وغادي نمشي لاول غرزه كيف العادة كنخدم 2 ديال غرز الحشو. هذيك اللي حداهم كنخدم غرزه واحدة فقط، الاخرى واحدة فقط، الموالية واحدة فقط، ثم هذه اللي تبعهم وحده فوق وحده. دائما كنركز على هاد الاخيرات، هاد الاولى والاخيرة. نخدم فيها جوج ديال الغرز في نفس الغرزة، في مكان واحد كنديروا جوج ديال غرز الحشو. يعني هادي حيت حنايا مازال خدامين في الزيادة، حيت مازالين باغيين هاد ال V ديالنا تزاد. هاد الطريقة راني شرحتها لكم في لون مفتوح في الفيديو اللي قبل من هذا، غادي نعاود نحطو لكم في ال description، اللي ما شافتوش تعاود تشوفوا. هنايا علاش كنسربي شوية الخدمة بالعرض البطيء الفيديو، علاش؟ حيت راني بحال الا كنكرر الخدمة. اللي بغيت نشرحه لكم في هذا الفيديو هو كيفاش غادي ندخلوا اللون الثاني في هذه الخدمة هذه، وكيفاش غادي نخدموه وندفنوه معنا في الخدمة ديالنا. لاحظوا البنات كنزيد. وبالنسبة للون الثاني راه تقدروا تدخلوه قبل ما انا دخلته، المهم غير تفهموا الطريقة، راه غادي تفننوا في هذه الخدمة هذه كيف ما بغيتو، غير خصكم تفهموا كيفاش تدفنوا الخيط وصافي، راكم كديروا فيه اللي بغيتو اللي عجبكم. لاحظوا البنات انا مازال كنزيد، راني كنزيد في ال V ديالي باش تجيني شوية عريضة الخدمة. وكما كتشوفوا انا دائما كنخدم الخدمة شوية تكون عريضة، ما كتعجبنيش ديك الخدمة الرقيقة. يعني راه كاينين الموديلات اللي حطيت فيهم حتى 9 سنتيم في العرض ديال الطوق، وبالنسبة للطول يختلف على حسب طول السيدة. يعني الاخوات اللي يعني كيكونوا من 130 راه كندير لهم 30 35، وبالنسبة للاخوات اللي فايتين 40 راني كندير لهم 40 سنتيم في الطوق ديالهم. الان غادي ناخذ الخيط الثاني، يعني اللون الاخر. هنايا راني كنخدم بال bleu، بهذا ال bleu هذا. لاحظوا البنات كيفاش غادي ندخل هاد الغزان ديال، كيفاش غادي ندخلو في الخدمة ديالي. لاحظوا كيفاش البنات. الان غادي ندخل الكروشي وغادي نجبد هاد الخيط هذا، وكنمشي الغرزه الموالية. بعد ما دخلت هاد الخيط الغزان ديال هذا البنات، يعني ما بقيتش كنخدم بالارضي. الان غادي ندخل اللون الاخر، غادي نجر معايا هاد الطرف ديال هاد الغزان ديال مع ديال ال bleu roi، وغادي نبقى نخدم عليهم هاد اللون هذا، هاد الغزان ديال غادي نبقى نخدمو. وانا كان هاد ال bleu roi هذا حتى كندير غير 3 ديال الغرز. لاحظوا البنات غنولي ندفن ناخذ معايا هاد الغزان ديال، وغنولي نرجع للارضي ديالي نخدم نجرو وانا كندفن هاد الغزان ديال هذا. خصني ندفنو معايا، كنخدم عليه، يعني كندفنو هو كنخدم عليه باش ما يبانش ليا. لاحظوا كندفنو وكنمشي معاه في الخدمة وانا خدامه عليه، وفي نفس الوقت راه هذاك الزائد اللي انا بديت به الخدمة راه حتى هو دفنته معايا حتى لهاد الجهة هذه. غنقطع هذاك الزائد وغنخلي غير هذاك علاش غادي نخدم، حيت مرة غنبغي نخدم عليه غادي نبقى ناوب الخدمة. لاحظوا البنات هذاك الصغير غادي نقطعه، والكبير اللي كاين في الكسبه غادي نخليه نبقى نجرو وقت ما بغيتو ونبقى ندفنو وقت ما بغيت. لاحظوا البنات الطريقة تكون واضحة. ها نتوما البنات، يعني عندي هنا هذاك اللي قصير راني غادي نقطعو صافي، راني خدمت عليه ما بقاش يعني غادي يتسرب ليا. وبالنسبة للاخر اللي في الكسبه راني مازال غنحتاجو على طول الطوق، يعني خصو يكون معايا على طول الطوق، مرة نخدم به مرة نخدم بالارضي. هنايا راني غادي نخدم بهذا ال bleu roi هذا هو الارضي ديالي. وبالنسبة انا قطعت هذاك الزائد الصغير. لاحظوا البنات غادي نجيب الخيوط ديالي بزوج، غادي نجر هاد ال bleu roi هذا عندي، غادي نجرو مع الكروشي. وبالنسبة يعني نرتفع بسلسلة. وبالنسبة لهاد الغزان ديال غادي نديه معايا في الخدمة. هذا الدور هذا غادي نخدم غير ال bleu roi، غاديش نخدم بهاد الغزان ديال نهائيا، ولكن واخا ما كنخدمش به راني غادي ندفنو معايا، غادي نبقى نخليه وانا كنخدم عليه. هاد الغراز كاملين كندير جوج في الاول وجوج في الاخير. وبالنسبة لهادو اللي في الوسط راني كنخدم عادي، كل غرزه كندير فوق منها غرزه. لاحظوا البنات راني غادا معاه في الخدمة، كندفنو معايا خدامه عليه. وهذا السطر هذا غادي يكون كامل بالارضي. مرة كنخدم بهذا اللون اللي انا دخلت معايا في الخدمة، هذا ال rose indien هذا. مرة كنخدم غير بهذا ال bleu roi. كناوب الخدمة باش تبقى لي الخدمة. علاش؟ باش يبقى لي الوجه ديال الخدمة دائما هو الوجه ديالها، ما تبقاش تجيني الخدمة مقلوبة. الا خدمت بال rose indien هاد المرة، الدور الثاني غادي نجي نخدم به عاود ملي نكون جاية غادي تجيني الخدمة ماشي هي هذيك، ما تعرفي وجهها من ظهرها. نتمنى انكم تفهموني يا البنات، واللي ما فهماتش تقدروا تطبقوا غير واحد شوية كما قلت لكم وغادي تلاحظوا الفرق. يعني غتجيكم الخدمة شي على وجهها، ما غتعرفيش الوجه. شوفوا علاش خدمنا هاد السطر ديال ال bleu roi هذا، باش هاد المرة عاوتاني نخدم بال rose indien وغادي يجيني داكشي مقاد، وهو هذاك تجيني الغرزه على وجهها دائما، وبالنسبة للجهة الاخرى غتجيني على ظهرها دائما. لاحظوا البنات غتلفوا شوية في هذا الاول، لكن غادي تعودوا على الخدمة وغادي تجيكم سهلة. هي سهلة يعني كانها كتخدمي الحصيرة الاخرى العادية، غير هاد جوج الوان شوية كيتلفوك في الاول. دائما هاد نرتفع بالسلسلة وكتجي الغرزه الاولى كنخدم فيها جوج ديال الغرز وانا كندفن معايا هاد الخيط، ما ننساش يبقى لي لبرا. دائما كنخدم وانا خدامه عليه، ما نخليهش نهائيا يبقى لي ولو في غرزه وحده، حيت الا بقى لي خارج غير في غرزه وحده غتجيني الخدمة معيبة من الخلفة ومن الامام، على حساب فين خليت هذاك سميتو هذاك الغرزه ما شديتش فيها الخيط. لاحظوا الان البنات درت 3 ديال الغرز بال rose indien، هاد المرة غادي ندير 5، يعني وحده قبل من هاد الجهة وحده قبل وحده بعد منها في الجهة الاخرى. غادي ندخل الخيط في الغرزه وغادي نجبد هاد ال rose indien هذا البنات ونجر ونولي ندفن عاوتاني هاد ال bleu roi هذا، ما بقيتش محتاجه، يعني غادي نخدم عليه غير غادي ندفنو معايا في الخدمة حتى الوقت ما احتاجيتو غنعاود نجبدو، يعني يبقى غادي معايا على طول الخدمة. لاحظوا البنات الان غادي ندير 5 ديال الغرز بهاد اللون. نتوما كديروا على حسب اللون ديالكم، على حسب الارضية اللي عندكم وعلى حسب اللون اللي دخلتو. الان خدمت 5 ديال الغرز، غنولي نردو هنايا ندخل الخيط ندخل الكروشي في الغرزه ونجر معايا هاد ال bleu roi هذا، حيت صافي درت 5 ديال الغرز ديالي. غنولي نكمل باللون الارضي ديالي. الطريقة البنات هي طريقه سهلة، ولكن علاش كنديروا هاد الخط اللي غادي نخدم معكم دابا عادي كامل ديالي، باش دائما الخدمة نعرفوا ليها وجهها من ظهرها. هذا هو الهدف ديالنا من هاد الخدمة هذه. الا ما خدمناش بهاد الطريقة غادي تجينا الخدمة شي على ظهره شي على وجهه، يعني غتجي معيبة بشكل يعني واضح. نتمنى ان التصوير يكون واضح، وكنعتذر البنات على التصوير لان شوية الكاميرا ديال التليفون ديالي ماشي هي هذيك، غير كنديباني بها هاد الساعة. لكن غير ردوا البال البنات حتى بالسمع راه تقدروا تفهموا اكثر من يعني تشوفوا. انا من دوك الناس اللي كيعجبني نسمع اكثر من ما نشوف، ما عرفتش واش كلشي بحالي، ولكن كاينين يعني الاخوات اللي كيبغيو يشوفوا. المهم دائما في الغرزه الاولى كندير جوج ديال الضربات في مكان واحد. الان غادي ندير كامل هذا الخط ديالي غادي نديرو بهذا ال bleu roi هذا. علاش؟ كما قلت لكم البنات سابقا باش الخدمة ديالي تبقى تجي دائما على وجهها، ما تجينيش شي على وجهه شي على ظهره. داكشي علاش كنديرو هاد الخط هذا. اما الحصيرة راها عادي كما حطيت لكم الفيديو السابق، غير هذه فيها جوج الالوان. والطريقة ديال هاد الغرزه ديال هذا البنات اللي درت الوسط، كنزيد دائما وحده قبل وحده في مورا الخدمة. يعني كانوا عندي 3، هاد الدور 5، الدور الاخر يكون يعني 9، حتى نوصلوا للقياس اللي حنايا باغيين ديال الزيادة. فاش نبغيو نحبسوها وغادي تبدل الطريقة من طبيعة الحال. وفاش غادي تبدل الطريقة راني غادي ندير لكم فيديو ايضا على الشكل ديالها كما شفتوا البنات. يعني هنايا دائما نفس الغرز اللي انا خليت في هذه الجهة هما اللي غادي نخلي في هذه الجهة هذه، وغنبقى غاده بنفس الطريقة. كنزيد في الغرز ديال هاد الغرزان ديال هذا، وكندفن معايا الخيط اللي انا ما محتاجاش. دائما اللي بغيتو كنجبدو كنخدم به، واللي ما بغيتوش كندفنو معايا على طول الخدمة. كنرتفع بسلسلة من طبيعة الحال. وفي الدور او في الغرزه الاولى دائما كندير 2 ديال الغرز، دائما هذه ما ننساهاش حتى نحبس الزيادة. يعني فاش غادي نقول هذا هو القياس ديال ال V ديالي ما بقيتش نزيد، ديك الساعة عاد غنولي ندير غير عاد ديك الساعة عاد نولي ندير اللي بغيت. يعني دابا ضروري 2 غرز، غرزه اولى كنديروا فيها 2، والغرزه الاخيرة كنديروا فيها 2 في نفس المكان. هانتوما البنات هنايا راني خدمت واحد العدد، هنايا درت 8، هنايا 8 الغرز، وكنهز هاد الخيط عاوتاني هاد الغرزان ديال عاوتاني نجبدو، وكندفن معايا عاوتاني هاد البلوغوا. هنايا كنزيد غرزه من هنايا وغرزه من لهيه كما قلت لكم. يعني كانوا 3 5، دابا يكونوا عندنا 7 الغرز. حسبوهم البنات، انا هنايا ما كنحسبش معاكم، ولكن نتوما حسبوا باش تاكدوا بلي الخدمة ديالكم هي هذيك وغادا لكم بالحساب، باش ما تغلطوا في حتى شي حاجة. نسيتو غير غرزه وحده كتجيكم الخدمة مديكال، يعني فيها ال décalage، وغتبقاو تسربوا. وباش تسربوا هذا اللي فيه 2 الالوان هذا شوية صعيب، وما فاش كيكون بلون واحد كتجي شوية سهلة على ديال 2 ديال الالوان. غادي نكمل نفس العدد اللي خليت ديال الغرز من ديك الجهة عاوتاني بهذه الجهة. مثلا نتوما الا كنتو خليتو 10 خليو في الجهة الاخرى 10، كنتو خليتو 8 خليو 8، خليتو 6 خليو 6. المهم العدد اللي نتوما درتو في هذه الجهة بقاو محافظين عليه، لا من هذه الجهة لا من هذه الجهة. وكما قلت لكم البنات يعني دابا غاديين وكنديروا حتى في هاد الغزان ديال كنديروا كالشكل ديال هاد سميتو. المهم غنبقى ديال هاد الخدمة هادي، المهم غنبقى مستمرة بنفس الطريقة حتى نوصل للقياس. دائما 2 ديال الغرز في اول غرزه و2 ديال الغرز في اخر غرزه، وبالنسبة لهاد الغرزان ديال هذا كنزيدو فيه 2 ديال الغرز حتى هو، حتى نوصل للقياس ديال في ونتلاقاو ان شاء الله باش نحبسوا الزيادة.